صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم راه عندنا الشتا كيف ما تتشوفوا. ايوا انا البنات غادا ندوز الامتحان هاد المرة يا اختي. غادي نحيد مني هاد الخوف هذا، حيت هو العدو ديالي اللدود، هو اللي دارها بيا المرة الاولى. كنت كاع مخلوعه وتنترعد واش طلعني مع ال départ مع ال parking مع هبطتني ديك اختنا. اش استفدت من الخوف يا البنات؟ ما استفدت والو، غير خرج عليا والله. الا هاد الخوف هذا تيرجعك غبية غبية غبية. ابسط الحوايج اللي كنتي تديريهم وانتي ساده عينيك تيوليو عندك شي حاجة كبيرة. وصافي هاد المرة هادي قلت غادي نكون قوية، واهم حاجة اننا نقرا شي قران، شوية الدعاء. المهم البنات انايا الدعاء اللي تنقرا بالنسبة للسوقان، كاع البنات اللي باغيين يدوزوا الامتحان، نهار اش تبغي تدوزي اختي ولا تمشي غير تبغي غير ديري سوايع ديال السوقان، ملي تكوني غادية في الطريق ولا قربتي توصلي للسكوله كويده، قولي هذا الدعاء هذا وارحمي لي عليه الوالدين يا اختي، ودعي معايا بالنجاح يا رب تسهل عليا المرة هذه. كتقولي اللهم اني اسالك توفيقا في طريقي وراحة في نفسي وتيسيرا لامري. الدعاء هذا زوين بصراحة، هذا الدعاء هذا تيهدنك وتيحيد منك الخوف، حيت راحة لنفسي، تكون عندك واحد راحة نفسانيه، ولا عندك راحة نفسانيه راه عندك كل شيء، فهمتي؟ ايوا تكلي على الله وطلعي. اش غيوقع كاع؟ اش غيوقع كاع؟ هذاك l'examinateur اللي غادي يجي راه ما غاديش ياكل منك، راه غير حتى هو تيقول يا ربي دير كلشي هو هذاك غير باش دوز، فهمتي؟ راه ملي تتنجحي حتى هما تيفرحوا ليك والله، بالاخص المعلم ديالك اللي تيعلمك تيفرح، تيقول واه لاباس بعدا هذه تهنيت منها، حيتاش تيجيوهم دراري جداد حتى هما خاصهم يتعلموا هكا. شوفوا تبارك الله البنات، شوفوا تبارك الله يا سيدي يا ربي، البلاد هذه سهل عليها الله. المهم حتى حنا شي نهار غادي يسهل علينا الله، وبلادنا حتى هي غادي يكون فيها الربيع وغادي تموت فارينا. غير الله يهدي بنادم يتقي الله ويحيد منه الحسد، راه كلنا غنموتو، ما تحسدي خوك ما يحسدك خوك، كلنا مسلمين. انا ما تنحسد حتى شي واحد يا اختي، كلنا عباد الله، يكون مسلم ولا ماشي مسلم، كلنا عباد الله واليه راجعون. ايوا اختي طلعي. المهم الا كنتي في اوروبا تطلعي تتقدي الكرسي ديالك وتتقدي المرايات وعاد تدير الصمطه، ايوا صافي وتتبقاي جالسة، و l'examinatore تطلع اللور يقدر يسولك على وريني داك الرمز ديال الزيت ديال الموتور ولا ديال الماء، ولا يقول لك شعل ليا شي ضو، ولا سميتو يسولك مثلا الا عندك شي مشكل في الطوموبيل داخل التجمع السكني شنو خاصك ديري، وخارج التجمع السكني شنو خاصك ديري. صافي راه هي شي اسئلة بساط بزاف، ماشي زعما شي حاجة يا البنات. هو مهم شوفوا نوريكم تمنظروا يا البنات معايا، تمنظروا معايا بالربيع. صباح الشتا مخلطه دابا الشتا مع الشميشه، ودرتها لي اختي شعري شوية مشعكك، بدلت ليه الشامبو، خاصني نسرحو ملي غادي نرجع للدار نسرحو يا اختي. واخا راه ما بقيتش بغيت نسرحو حيتاش ولا تيتقرط كله، بسبب واحد اختنا كنت بغيت ندعيها ولكن دعيتها الله يا اختي. مشيت ندير les mèches وشعري كان مصبوغ، ومشيت عند وحده قالت لي لا ما غاديش يشدو ليك، ما غاديش يشدو ليك، قالت لي هي، قالت لي لا غادي يشدو. ناضت يا اختي وكثرت لي داك ال produit وماشي دارت زعما. شوية ملون لون تقريبا ماشي les mèches ماشي والو، شي ملون شي ما ملون، وكلشي ملون هي ب les mèches. عرفتي شعري كيطيح. ايوا لالا باش تعالج الموضوع داك النهار وصلت 12 كاع ما مشيت نتغدى، مشات معايا لواحد البلاصة حدا تماك تيبيعوا السندويتشات وتغدات معايا وقالت لي، بقات تقول لي هذيك اللي تتقول لك خسرات لك الشعر، قالت لي راه غير حسداتني، قالت لي راه غير حسداتني. قالت لي المهم البنات ها هو ملي مشيت للدار تشوفي لك شعري كيطيح تيتقرط تيطيح من الجدر. ها هو لا حول ولا قوة بنادم ما يقد عليه اللي خلقو. ها هو المهم البنات دابا وصلت حدا التشيميتير وحدا الروضة ديالتهم. هما يوميا تيجيو يزوروا الاموات ديالهم، راه الميت مزيان تزوريه، ولكن اختي راه الروضة ديالتهم نقية تدخلي ليها دايرة كي بحال داخله ما عرفت لشي ادارة ولا ما عرفت اشنو، وتيسدوها ودايرين ليها عساس. كل واحد بالتقاليد ديالو. يا ريت حتى حنايا كون كانوا هنايا الروضة ديالنا تكون بحال هكا، تكون نقية تيكون فيها الكريساج والله يستر. ودي الله يرحم جميع الاموات اللي غنقولوا، اما بنادم الله يهديه. المهم البنات دعيو معايا بالنجاح اخواتاتي، راني والله الا محتاجه لهاد ال permis لواحد الدرجة ما تصوروهاش. راكم شفتوا دابا شحال ديال الطريق ضربت وندي قيتها في الروض دابا، وعرفتوا راه الا ما نجحتش كي غادي ندير نديها، راه واحد المسافة طويلة اللي خاصني نمشي، راه ما يمكنش نديها بلا طوموبيل مستحيل. يا ربي غتشفى وعدياني، يا ربي تسهل عليا، يا ربي يا ربي انا كنترجاك، يا ربي يا ربي تقضي لي هذا الغرض هذا يا سيدي ربي، تسهل عليا الامور يا ربي. دابا المشكل ديال هنايا مهم، من بعد ما كتفكي من داك ال parquet تجي تديريه مزيان، عاوتاني ملي تكوني غادا في الطريق ردي بالك، بالاخص ملي تيكونوا الطوموبيلات سميتو واقفين على اليمين وعلى اليسار ديال الطريق، تيكون شي شيباني بحال هكا محنين وتيمشي لك فوق داك الخط ديال الراجلين وتيبقى واقف، انت ما كتشوفيش، الا ما عطيتيش الاسبقيه l'examinateur تيقول لك حبسي كلشي، انت ما عطيتيش الاسبقيه للراجل. والله العظيم تيقول يا اختي غير الله يدير ليا شي تاويل الخير وصافي، الله يسهل عليا. والله الا البنات الا خسرت 2 ديال المليون، 2 ديال المليون اخواتاتي اللي خسرت، وانتم راه باقي ما درت والو. يا ربي تسهل عليا، راه حتى شوية ديال الزهر خاص في الحياة. ناري شفت الناس تيتسناو وباقي ما جاش الطوبيس. المهم دابا غادي نخليكم باش نشوف واش غادي يجي الطوبيس ولا نمشي نضربها برجليا حتى للسكوله. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك وال like والتعليق وال partage مع صحابكم وحبابكم. ما تديوش عليا، راني عرفت والله الا باقي فيا واحد النعاس، عرفتي هاد كاع هاد الايامات اللي قرب ليا فيهم الامتحان ما كيجينيش النعاس والله، كنبقى نفكر ناري ما شديتوش ناري. المهم هادشي ديال الله، ربي الا كتب لي غنشدو، ما كتبش ليا ما نشدوش، الله يسهل في اللي فيها الخير. يلا السلام عليكم الحبيبات. المهم البنات غادي نتغدى بهادو هادو غادي نتغدى، وخديت هذا ديال la pesca ديال الخوخ، ما فيه لا غاز لا والو. المهم دابا البنات من هنا لواحد شوية عندي الامتحان وما بغيتش، ماشي ما خايفاش هاد المرة، اقسم لكم بالله الا ما خايفاش، حيت هاد الخوف هذا هو العدو ديالي الودود، خاصني نشوفو هكا والا غادي يخرج عليا، فهمتوا؟ ما خايفاش، ولكن تنفضل ناكل شي حاجة خفيفة حتى تندوزو، وعاد ديك الساعة يا لالا غادي نمشي وناخذ واحد الساندويتش ولا شي حاجة. المهم ما عرفتش واش غادي ندير العشاء هاد العشية ولا لا. المهم من بعد غادي نمشي ناخذ الساندويتش وغادي ناخذ راجلي شي حاجة وبنتي، ايوا وناخذ ثاني شي حاجة. المهم كنتمنى يا ربي تيسر لي ومعايا بالنجاح البنات، راني والله حتى محتاجه بزاف انا هاد ال permis هذا. المهم غادي نتغدى ناكل واحد شوية ديال هاد التخربيق هذا غير باش نكالمي الجوع واحد شوية حتى. حتى ندوز الامتحان ان شاء الله، ويا رب يكون كل شيء بخير وعلى خير. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد سهل لي امري. ما عرفتش هذا الحديث هذا كله ما عرفتوش، ولكن عاوتاني تنقول واحد اخر ديال السوقان، ديال السيارة، ديال الطريق. اللهم نسألك توفيقا في طريقي، راحة لنفسي وتيسيرا لأمري. تتقولي 3 ديال المرات بالاخص في النهار ديال الامتحان قبل ما تطلعي للطوموبيل، يا تطلعي تبقي يديك اليمنية تقولي بسم الله وتكالماي وتاخدي نفس، وان شاء الله ربي غادي يجيب الخير. هذا الشيء اللي نقدر نقول لكم، ودعيو معايا بالنجاح، راني والله حتى محتاجه.